الإخوة والأخوات، عظم الله أجوركم جميعا بمصاب أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه. نتوجه الآن إلى زيارة أمين الله. هذه الزيارة المعظمة زيارة أمير المؤمنين عليه السلام، بهذه الزيارة التي هي كما قال الشيخ المجلسي أعظم سندا. هذه الزيارة المباركة من الزيارات العظيمة التي يستحب أن يزار بها أهل البيت عليهم السلام في أضرحتهم في مشاهدهم. بهذه الزيارة يستحب أن يزاروا، وكذلك يزار الإمام أمير المؤمنين عليه السلام بهذه الزيارة، لأن هذه الزيارة واردة عن المعصوم صلوات الله وسلامه عليه. الإمام زين العابدين عليه السلام كان يزور الإمام أمير المؤمنين بهذه الزيارة المباركة. الآن نزور أمير المؤمنين عليه السلام بهذه الزيارة، ونسأل الله لحوائجنا وحوائجكم أن تقضى إن شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أمين الله في أرضه، عني وعن والدي وأهلي وأصدقائي وجيراني وأحبتي، وبالخصوص من قلدنا الدعاء والزيارة طاعة قربة إلى الله تعالى. السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده. السلام عليك يا أمين يا أمير المؤمنين. أشهد أنك جاهدت في الله حق جهاده، وعملت بكتابه، واتبعت سنن نبيه صلى الله عليه وآله، حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياره، وألزم أعداءك الحجة مع ما لك من الحجج البالغة على جميع خلقه. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك، راضية بقضائك، مولعة بذكرك ودعائك، محبة لصفوة أوليائك، محبوبة في أرضك وسمائك، صابرة على نزول بلائك، شاكرة لفواضل نعمائك، ذاكرة لسوابغ آلائك، مشتاقة إلى فرحة لقائك، متزودة للتقوى ليوم جزائك، مستندا بسنن أوليائك، مفارقة لأخلاق أعدائك، مشغولة عن الدنيا بحمدك وثنائك. السلام عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين. ما حال مولانا في هذه الليلة وهو على فراش المرض يتقلب؟ أيها إماما، أيها السيدة، وما حال بناته وأولاده؟ وظلت بنات المرتضى كلهم ينوحون يقولون أبونا يا حسن متغير الله، حرك يا ويل المرتضى وبطل ونينا، تحسر على أولاده وصدهم بعينه، قلبهم كلام يا
تسمعونا لازم حسن وحسين من بعد تطيعوا جنة بشكل الحسن فوق الفرش نايم بالسم جبده مقطعه وحول الغواش والكل ذابت مضجته والدمع ساجم والحسن يتقلب واخوه حسين محزون. ايوه اماما وسيدا واما المصيبه اللي زلزلت هالوطيه مصيبة عزيز حسين برض الغاضرية جني أشوف على الثرى نايم رمية ومن حوله غشبانه بالغبر يونم هي ومن حوله الشبان بالغبر يا يونون. ايوه اماما نظم الصدر ونعزي اهل بيت العصمه ظلت بنات المرتضى كلهم ينوحون يقولون ابونا يا حسن متغير اللون ظلت بنات المرتضى كلهم ينوحون يقولون ابونا يا حسن متغير اللون حرك يا ويل المرتضى وبطل ونينا حرك يا ويل المرتضى وبطل ونينا حسر على اولاده صدلهم بالعين حسر على اولاده صدلهم بعينه. ايوه اماما وسيدا وما المصيبه اللي تزلزل الوطيه وما المصيبه اللي تزلزل الوطيه مصيبه عزيز حسين برض الغاضريه مصيبه عزيز حسين برض الغاضريه جني اشوفه عالثرى نايم رميه جني اشوفه عالثرى نايم رميه من حوله الشبان بالقبر يونون من حوله الشبان بالقبر يونون نزلت الكوفه يا علي كشرح علينا نزلت الكوفه يا علي كشرح علينا نطلب من الله الطيب وتردنا المدينه نطلب من الله الطيب وتردنا المدينه كشرح علينا نزلت الكوفه قشر علينا نزلة الكوفة يا ابو حسين قشر علينا نزلة الكوفة يا ابو حسين طالك عسى طال السلامة يعطي العين قال الحسن يا اختي السلامة للابو منين قال الحسن يا اختي السلامة للابو منين ما تنظرين السيف شق برا الجبينه ما تنظرين السيف شق برا الجبينه ما ظنتي منتظرته قام الحين يقوم ما ظنتي منتظرته قام الحين يقوم هذا الطبيب يقول سيف الرجس مسموم هذا الطبيب يقول سيف
والرجس مسموم، كالزر أبونا حسبة يوم بعد يوم، كالزر أبونا حسبة يوم بعد يوم، لو نتغير وانتحل ما تنظرينا، لو نتغير وانتحل ما تنظرينا، قالت يا عقلي نطلب من الله السلامة، قالت يا عقلي نطلب من الله السلامة، ويقوم ابو الحسنين ويتمم صيامه، ويقوم ابو الحسنين ويتمم صيامه، ونعيد بزينه ولا نعيد يتامى، ونعيد بزينه ولا نعيد يتامى، قالها يا ثكل العين لا تذكرينا، قالها يا ثكل العين لا تذكرينا، اسم الله لك في الأرامل والمساكين، لا قالها الله يا حسن نفقد ولينا، فتح عيون المرتضى والدمع يجري، وقال يا زينب بالنجاة محبوب، أيوة إماما وسيدا في شهر الصيام فجعلتمونا. يا الله ارفعوا ايديكم بالدعاء واسالوا الله حوائجكم ومطالبكم فانها تقبل ان شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم اقض حوائجنا وحقق مطالبنا واشف مرضانا يا كريم، فك الأسرى يا رب العالمين، احفظ إخواني وأخواتي الحاضرين بجاه محمد وآله الطاهرين، وبلغ أرواح المؤمنين والمؤمنات ثواب المباركة الفاتحة وثواب الصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله أخونا